السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو اليوم هو حلقة خاصة. أنا قمت بتجميع هذا الفيديو بالمونتاج ديالو إهداء مني لي شيف، على رأسهم مدير مركز فنون الطبخ اللي كنقرا فيه مركز ملاك، اللي قاموا بواحد المبادرة رائعة بزاف من مور ما بدا الحجر الصحي في المغرب. يعني هذه دابا تقريبا شي 10 ايام. شنو داروا هو انهم بداو، هو يعني شيف علي حميدي وشيف فرح القرماعي بجوجهم تطوعوا بانهم يوميا كيوجدوا وصفات وتيقدموهم في اللايف يوميا كل نهار. دابا ولاو يديروه في الانستغرام، محلول مفتوح لجميع الناس، وداروه يعني مبادره منهم باش اولا يونسوا الناس وثانيا يفيدوهم، يعني كيعطيوهم معلومات مفيده في الطبخ، يعني وصفات اللي في المقرر نورمالمون ديال الطبخ ديال المركز، يعني ماشي وصفات عاديه. تيقوموا تيديروا اللايف وتيقدموا هذيك الوصفات. وفي الحقيقه كانت مبادره زوينه بزاف. ففي الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم جوج ديال الوصفات. هاد الوصفات جوج من لايف واحد. هاد جوج الوصفات اولا لانهم كانوا عجبوني بزاف، وثانيا جربتهم وجاو واعرين، فغادي نشاركهم معكم. وغنخلي لكم في صندوق الوصف اللين او الروابط الانستغرام ديالهم بجوج، ديال شيف علي حمدي وديال شيف فرح القرماعي، باش تقدروا تحضروا معاهم يوميا. زعما الناس اللي مهتمين اللي باغيين يعني وصفات يعني عالميه رائعه كتعطى هكاك فابور في اللايف اللي بغى يتبعهم. ونتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وانه يفيدكم، والله يكمل دوز هاد المحنه اللي كندوزو منها دابا في المغرب او في العالم كامل على خير، وان شاء الله نرجعوا لمدارسنا لخدامينا ولحياتنا الطبيعيه اللي كانت. واون اتوندون نستافدوا من المبادرات الكثيره اللي الحمد لله دابا بدات تبان في المغرب، اللي كتبين على روح الوطنيه وعلى على روح العطاء ديال بزاف ديال الناس هنا في كيبان المعدن ديال الناس. فهذا الفيديو هو اهداء مني لكم واهداء مني لي شيف ديالي، الشيف علي والشيف فرح، تبارك الله عليكم. ونخليكم مع الوصفات. الوصفات التي تقدم لنا، الوصفات التي سوف أقدم لكم هي أول حاجة غنديرو طارتو سيترون، غنديرو الكوكيز، غنديرو النوغا كلاصي، وغنديرو لا سوب شينواز. دونك ورقه والستيلو. غنبداو بلا طارتو سيترون. لا طارتو سيترون غنبداو بلا بات، غنبداو بلا بات سكري، لا بات سكري فاني، لا بات سكري فاني. الو انا بديت. لا بات سكري فاني. 200 غرام ديال الطحين، 200 غرام ديال لا فارين بلونش، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال الزبده، 80 غرام ديال السكر كلاص، 80 غرام ديال السكر كلاصي، 80 غرام ديال السكر كلاصي، اي سكر كلاصي عندك ماشي بالضروري سبيسيال. 80 غرام ديال السكر كلاصي، صفر ديال البيضه، صفر ديال البيضه وحده، صفر ديال البيضه، شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلحه، وواحد نص معلقه صغيره ديال الفاني، نص معلقه صغيره ديال الفاني، نص معلقه صغيره ديال الفاني. هذه لاباط. دونك لي بات ديما تنقولها، ديما تي المكونات ديالهم تيكونوا بحال البيض، الطحين، الزبده. هي هو الميثود ولا الطريقه اللي تتختلف. دونك هنايا غنخدموا بار كريماج وكاين بار صابلاج. اليوم غنخدموا بار كريماج. دونك غنكريمي السكر مع الزبده، السكر مع الزبده نخدمهم مزيان، نزيدها شويه ديال الملحه ونزيدها الفاني، نخدمهم مزيان حتى يوليو لنا كريم، تيتميلونجاو مزيان. كلما ولاو كريم كلما مزيان يوليو كريم. من يوليو كريم نزيد عليهم ديك الصفر ديال البيضه، نزيد عليهم الصفر ديال البيضه، نخدم مزيان تيوليونا كريم، نخدم مزيان تيوليونا كريم. نزيد عليهم الطحين ونجمع، نايطاليهم في شي بلاك، شي طاوه، ندير لها السلوفان وتدخل ترتاح في الثلاجه، ترتاح في الثلاجه. كلما ارتاحت كلما مزيان. دو بريفيرونس مثلا اليوم نوجد انا لاباط ونخليها في الثلاجه، هي في الثلاجه
نخليها في الثلاجه. دونك قلنا غنديروها في الثلاجه، خليوها ترتاح حتى لغد ليه، غنخليوها ترتاح حتى لغد ليه، عاد نخدمو بها من الاحسن. ما بغيتيش خليها واحد نص ساعه ولا ساعه ديال المكانه وخدم بها. دونك حتى لهنا مزيان. غنمشيو نوجدو لا كريم او سيترون. لا كريم او سيترون عندنا فيها 100 غرام ديال العصير الحامض، 100 غرام ديال العصير الحامض، 100 غرام ديال العصير الحامض، 3 ديال البيضات، 3 ديال صفر البيض، 3 ديال صفر البيض، 150 غرام ديال سنيده. هي 100 غرام، 100 غرام ديال سنيده لان غنزيدوها واحد العنصر اخر غيحليها. 100 غرام ديال سنيده، 100 غرام ديال سنيده، شويه ديال الملحه، 50 غرام ديال الزبده، 20 غرام ديال النشا، 20 غرام ديال النشا، وغنزيدوها 50 غرام ديال الشوكولا بلون، 50 غرام ديال الشوكولا بلون، 50 غرام ديال الشوكولات بيض، 50 غرام ديال الشوكولات بيض. دونك هنا علاش زدنا الشوكولات بيض؟ شحال ما غادي يقول لك علاش هنا زدنا. هنايا تيهرس لينا شويه ديك لاسيديتي اللي تتكون ديال الحامض، لان هذا لا كريم كلها مصوبه هي بالحامض. دونك تيهرس لينا وتعطينا شويه المذاق، تيهرس لينا ديك المذاق ديال الحامض وتيجمعو تا هو. دونك الطريقه هنايا سهله. غنشد طبيعه الحال الحامض، غندير فيه نص ديال السكر، غندير فيه 50 غرام ديال السكر، 50 غرام ديال السكر الاخرى غنديرها مع الصفر ديال البيض. عندي هنايا عصير ديال الحامض في كاسرونه معاه 50 غرام ديال السكر، ها هو فوق البوطه، باسينه فيها الصفر ديال البيض، فيها شويه الملحه، فيها 50 غرام ديال السكر اللي باقا. غنخلطو غير ميلونجيه، يتحل ليا البيض كله ديك الصفر ديال البيض. اون فوا هنا من ميلونجيه بطبيعه الحال غنزيدو النشا، مي غنميلونجي غنزيدو النشا. مي يسخن ليا انا ويذوب ليا ديك الحامض والسكر، نخويهم ونحرك مزيان ونرجع كلشي بحال تندير كريم باتيسير. نرجع كلشي فوق البوطه، نحرك مزيان، نبقى خدام تنحرك تنحس بها تجمعات ليا، نحيدها من فوق البوطه، نلوح فيها 50 غرام ديال الزبده و 50 غرام ديال الشوكولاط بيض، نلوح عليها 50 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال الشوكولاط بيض. اش غندير ليها حتى هي؟ غندير لها شي بلاك ولا شي طبسيل عندك هكا، خويها فيها ودير لها سلوفان، خليها في الثلاجه تتبرد. مي غتبرد في الثلاجه غتجبدها غتخدمها، غتولي لك كريم سيترون زوينه، غتخدم ما فيهاش لي غرام ما فيها والو. طبيعه الحال لا طارت اللي عندك ديجا غتجبدها غتفاصونيها، غديرها في لي طارت سوا صغار سوا كبار، غيطيبو ابلون، غيطيبو يعني بوحدهم، تقبهم ولا تقلهم بشي حاجه، يطيبوا على 180 دوغري، 180 واحد 20 دقيقه حتى 25 دقيقه على حسب الفران ديالكم. من يخرج داكشي يبرد مزيان، ديما ملي تخرج لي طارت من الفران دير لهم شي شبكه باش ما ينديوش، يبردوا. نخوي عليهم لا كريم سيترون ونديكوري الفوق باش ما بغيت. المورانغ الا بغينا نديرو المورانغ ونضربوه بالشاليمو، راه ديجا درنا لي مورانغ سوا فرونس سوا سويس ولا ايطاليان. دونك هذا بالنسبه لا طارت او سيترون. الا كاين هنايا شي سؤال باش نبداو الثاني، الا كاين شي سؤال واش مورانغ نطيبوها؟ المورانغ ما نطيبوهاش، المورانغ حتى غتوجد لنا داكشي كله، غنبوشي بالبوش ولا هي عشوائي، نشديه بالمعلقه والقاع ديال المعلقه ندير هكا عشوائي ونضرب بالشاليمو صافي. شاف لاباط ما فيهاش بودر داموند، هذه ما فيهاش كاع البودر داموند، فيها هي لا فارين بوحدها. بغيتي البودر داموند حيد 50 غرام ديال الطحين وزيد 50 غرام ديال البودر داموند. شاف حمدي، شاف الزبده والسكر ديال لاباط واش نخدموها غير بيدينا. وبطبيعه الحال الا بغيتي تخدم بيديك غتخدم بيديك، بغيتي تخدم بيديك غتخدم بيديك، بغيتي تخدم بالفوي غتخدم بالفوي، باش ما بغيتي تخدم غتخدم صافي. غنبدا لا سوب. دونك عندنا لا سوب شينواز، 400 غرام ديال الصدر ديال الدجاج ولا بيبي، 400 غرام ديال الصدر ديال الدجاج ولا بيبي، 400 غرام. واحد البصله زوينه مويان مزيانه، بصله مويان، شي جوج فصوص ديال الثومه، واحد الطرف ديال سكينجبير طري،
واحد خيزويه. هنا بغينا نديرو 250 غرام ديال الشعريه الصينيه، سواء الشعريه الصينيه سواء لي نوي سواء الفيرميسيل ديال الروز. دونك الشعريه الصينيه اللي تنشريو راه ديال اللوبيا، بزاف الناس ما عارفينهاش. هذيك اللي عندها لومبالاج زرق راه ديال اللوبيا، هذيك ديال اللوبيا ديال لاريكو. والاخرى اللي تتكون بحال غليظه شويه وبحال صفراء غادا بلون كاسي، هذيك ديال الروز، هذيك ديال الروز. دونك هنايا عندك لو شوا شنو بغيتي انت، بغيتي هادي بغيتي هادي بغيتي لي نوي، حتى هما راه كاينين من لي بات فري، حتى هما من لي بات. دونك هنا انت عندك الاختيار. دونك 250 غرام 250 غرام. عندنا واحد المعلقه كبيره ديال الصوجا خاتره، الصوجا ايبيس، معلقه كبيره ديال الصوجا. واحد المعلقه صغيره ديال الكوري، معلقه صغيره ديال الكوري، معلقه صغيره ديال الكوري. معلقه كبيره ديال سنيده، معلقه كبيره ديال سنيده، معلقه كبيره ديال سنيده. الا عندك معلقه كبيره ديال لاصوص نيوكمام، لاصوص ديال الحوت، هو هذاك ما عندكش ما ديرهاش، دير ضامه ديال البنه ديال الحوت. الا ما عندكش لاصوص نيوكمام، لاصوص ديال الحوت معلقه كبيره، ما ديرهاش، دير ضامه ديال البنه، دير الضامه ديال البنه ديال الحوت، ضامه البنه ديال الحوت. واحد نص حامضه معصره، و50 غرام ديال شامبينيون نوار، 50 غرام ديال الفطر اسود، شامبينيون نوار. دونك شامبينيون نوار حتى هو راه تيتباع قبل ما تنبغيو نخدمو به، تنديروه في الماء راه تيتنفخ. 50 غرام 40 غرام لانه شويه اللوغو ديالو مجهد، الا تيعجبك بزاف ديرو. دونك شامبينيون نوار. دونك حنا في لازياتيك شامبينيون نوار. شحال ما يقول لي واش ندير الاخر، بغيتي دير الاخر ديرو. الملحه والبزار، الملحه والبزار. واحد 2 معالق ديال الزبده، 2 معالق ديال الزبده. شويه ديال الزيت البلديه، ديال الزيت البلديه. هنا الا بغيتي لي زيرب اروماتيك، الاعشاب منسمه، بغيتي الربيع بغيتي السيبوليت بغيتي، شوف شنو عندك الازير ولا عندك شي حاجه ديال الاعشاب المنسمه مزيانه باش تنسم لينا. دونك هنا الطريقه سهله. اول حاجه غنشدو ديك البصله والثومه، البصله والثومه، البصله والثومه. البصله غنقطعها ايمانسي، ديما تنخدم انا بها ايمانسي، لا من صغيره تتبقى تفرتت. ايمانسي مع الثومه غنديروها مع الزيت البلديه، مع الزيت البلديه، ونشحروها مزيان، نشحروها مزيان. نزيدو لها سكينجبير طريفات صغار ولا محكوك، ونزيدوه صدر ديال الدجاج طراف، صدر ديال الدجاج طراف صغار. نشحروهم مزيان، نشحروهم مزيان. في نفس الوقت اش غندير انايا، ديك خيزو نقطعو رقيق طويل، نقطعو رقيق طويل، خيزو نقطعو رقيق طويل. شامبينيون ديجا عندي فازق في الماء واجد. اش غنجي ندير دابا انا هنايا، غنحس بان ديك الدجاج شرب ليا المذاق ديال البصله والبصله وسكينجبير. غندير معاه الصوجا، غندير الصوجا، وغندير عصير ديال الحامض، وغندير الملحه، وغندير البزار، وغندير لاصوص نيوكمام اللي قلنا. ما كانش دير الضامه ديال الحوت، ما كانش دير شي عطريه الا عندك ديال الحوت ديرها. ونزيد نشحر عاوتاني، غنزيد باقي راه ما درت لا ما لا والو، غنزيد نشحر تنحس بداكشي دخل الدجاج، دخل ليا داكشي ديك لوغو ديالو دخل. الا بغينا شويه ديال الحار نديرو شويه ديال الحار الا تيعجبك الحار، وندير ديك السكر اللي قلت لك، ندير ديك السكر. هنا الزبده راه باقي ما درناهاش، ندير السكر. نزيد الماء بطبيعه الحال، الماء سخون، نزيد الماء سخون على القدر انت اللي بغيتي لا سوب شحال بغيتي. ندير الماء سخون ونلوح ديك خيزويات اللي قطعتهم رقاق بلا قلب، رقاق نلوحهم. ندير شامبينيون نوار ونسد على داك الشيء. هنا اش غندير، غنمشي غنخلي داك الشيء تيطيب، غنمشي غنشد الفيرميسيل اللي عندي. الفيرميسيل اللي عندي خصني انا نورمالمون تنديروا لها غير الماء سخون. غنشد الماء سخون، ديك الماء سخون اش غندير فيه، غندير فيه شويه ديال الصوجا، شويه ديال الصوجا، شويه ديال الماء، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، واحد الطرف ديال سكينجبير، واحد الطرف ديال الثومه. غنديرو في الماء سخون، غنخليه يغلي مزيان. ها هو ولا ليا بحال لاصوص. هو اللي غنخوي على ديك الفيرميسيل اللي عندي ولا لي نوي ولا شوف شنو عندي غندير، غنخويهم عليه باش
يشرب ليا ديك لاصوص اللي فيه، يشرب، نقطرو، نقطعها حتى نحس بلا سوب ديالي داكشي تقريبا صافي طاب. عاد نزيدو عليها، نخليه شويه، نزيد عليه الزبده، في الاخر ندير، شوف الا عندك شي اعشاب منسمه بغيتي ديرهم، بغيتي دير الربيع، بغيتي دير السيبوليت ديكوري به، هكاك تيجي داكشي هكاك تيتكال. دونك خيزو تيبقى، الشامبينيون تيبقى، الدجاج تيبقى، وكل شيء شارب ديك المذاق. دونك هادي لا سوب، وهذه اخر حاجه درناها في اللايف اليوم. دونك الا كاين شي سؤال هنايا سالينا لي روسيت، الا كاين شي سؤال. وين الناس اللي قال لك موظف ندير ليها القيمرون، بطبيعه الحال تزيدها لي فرويد مير كاملين اللي بغيتي تزيدو. واش نضيف معلقه ديال النشا؟ الا بغيتيها تعقد من الاحسن تبقى هكا، انت باغي لا سوب علاش نعقدها؟ اللايف غيبقى في الكونت ديالك. لي لايف تنعاودها، لي لايف من اول لايف درتو راه باقي، لي لايف هاد خام ديال سنين كاينين، ما عمرنا حيدنا شي لايف. بصله وحده الشافحي جيت مع الطلابه، راك بصله وحده، بصله ولا عندك البورو ولا عندك البوارو. نتمناو انه يكون هادشي سهل بالنسبه لكم. شكرا، الله يبارك فيك، الله يكبر بكم كاملين. شكرا، ولفناكم، ولفنا هاد الجلسه معكم بحال جالسين كاملين. حيدنا بصح ديك القنطه اللي كانت، لان الا بقى الواحد هكا هي جالس يشوف الحيوط غيجيه الاكتئاب. الحمد لله هكا كاين ناس زوينين بحالكم، حنا ما تناديو حتى حد، تنحاولوا ما امكن نبارطاجيو معلومات معكم، داكشي اللي تنعرفوه تنقولوا. الا كاين شي حاجه نتعلموها منكم. تبارك الله عليكم، حتى الغدا ان شاء الله.